السلام عليكم ورحمة الله. وصلنا للفينيسيون ديال تشيز كيك بفرomage. غنديرو بالكلاصاج فريز. غنديرو فريز طبيعي 250 غرام مع 100 غرام ديال السنيده. دونك غنديرو فريز طبيعي وسنيده فوق النار حتى يغلاو مزيان فوق النار حتى يديرو الغلايه مزيان. ومن بعد نطفيو عليه نعصرو 3 تاع لي فوي دو جيلاتين نلوحوهم في داك لو كلاصاج وهو سخون يذوب كلشي. خليوه يبرد واحد شويه غير يهبط شويه الحراره ديالو. نطحنو كلشي نخوي فوق لو كاطو. ما غاديش نغلفو به لو كاطو وانما نخوي فوق من لو كاطو ونحيدو ليه المول من بعد ما يبرد لو كلاصاج ونقدموه. ما تدار ليه لا ديكور لا تزيين لا والو، تيمشي سامبل لو كاطو ديال تشيز كيك. دونك عندنا الفريز ديالنا والسكر هنايا 250 غرام تاع الفريز و 100 غرام ديال السنيده ديال السكر. نديرهم فوق النار ونخليهم يغلاو مع بعضياتهم. وقلنا 3 تاع لي فوي دو جيلاتين نديروهم في الماء وسط شي كاسرول ديال الماء بارد باش يطابو. بعد ما درنا الفريز والسكر فوق البوطه غادي نديرو لي فوي دو جيلاتين ديالنا في الماء. وهنا واحد النقطه مهمه غنهضروا عليها ديال الجيلاتين ما عمري ما نديرو في الماء ونمشي نخليه مده طويله. يعني الا خليتو ما بطلوش شنو تيوقع ليه؟ تيبدا تيتفرتت من بعد كيقدر يذوب. ملي نبغي نجي نجبدو غنلقاه ما بقاش كله تفرتت. دونك مرات غنقلب الجيلاتين ديالي الا بان ليا فزق نحيدو نصفيه ونخليه جانبا حتى نوصل عليه. دونك ما خصش الجيلاتين يفوت 2 دقائق في الماء. فوالا دونك من بعد ملي تيدير لينا الكلاصاج ديالنا الغلايه تنخليو تتحيد الكشكوشه الحمراء هاد لاموس هاد الرغوه نخليوها تنقص مزيان تهبط. ومن بعد نلوحو فيه لي فوي دو جيلاتين ونطحنو كلشي بميكسور وغادي يولي عندي ان كلاصاج واجد. نحاول ما امكن هاد الرغوه نخليها تنقص تقال ما تبقاش خفيفه بزاف. في الوقت اللي تهبط يكون لو كلاصاج واجد. اذا من بعد ما تيدير لو كلاصاج ديالنا تيسخن مزيان تيطيب واحد شويه. دونك ها هو لو كلاصاج فريز ديالي طبيعي ناتوريل. تنلوح فيه لي فوي دو جيلاتين وهو سخون نحرك. باقيين فيه دي مورسو ديال الفريز هو ولا ثقيل. يمكن نزيد فيه شويه تاع لاغون فرومبواز الا بغيت ما بغيتش بلاش. دونك هذاك اختيار. يمكن ليا نضيف ليه شي شويه ديال الفرومبواز بحال هكذا لاغوم الروح ماشي بودر وانما اغوم اختيار. الا بغيت نضيفو ليه غنحاول نضيفو ليه واحد شويه ديال الفرومبواز. فوالا دونك ضفنا ليه شي شويه ديال لاغوم الروح ديال الفرومبواز باش يكون فيه الاحمر غوج فونسي. دونك غوج فرومبواز ما يكونش غوز ما يكونش بحال الفريز مفتوح ويعطينا واحد المنظر اللي هو زوين وكولورون اللي هو زوين. غنخليوه واحد شويه. نقدروا الا بغينا نطحنوه دابا نطحنوه بغينا نخليوه شويه يبرد نخليوه اللي بغينا ما كاينش اشكال. اوكي دونك ها هو الكلاصاج ديالنا فيه جيلاتين فيه كلشي. نخليوه نهبطوه شي شويه في هذا الاناء ديال الميكسور باردون ونطحنوه. خصنا نضربوه باش يتطحن باش يولي ليس. ضروري ما نطحنوه ويولي كلاصاج ونديرو فوق من التشيز ديالنا. فوالا هو طحناه مزيان جا في لاكولور ديالو بحال كاسيس بحال فرومبواز. تيجي فيه لون واعر. وواحد القضيه تتوقع بزاف الناس هو انه من بعد تنطحنوا له كلاصاج تيكونوا فيه الفقاعات. كيكونوا فيها الفقاعات ما عمرني ما نطحنو وفي البلاصه نخويه نخليوه تيطفى شي شويه ما حدو تيجلس واحد شويه ما حد هاد لي بول دير هاد الفقاعات ديال الهواء تيطفاو بوحدهم وتيتحيدوا. وديك الساعه يمكن لي كلاصي به لو كاطو ديالي وانا مرتاح. اذا ما تنخرجوش الكاطو ديالنا كيف العاده حتى تيوجد عندي كلشي. وجدت لو كلاصاج ديالي سباشي حدايا عاد كنجبد لو كاطو ديالي من الكونجيلاتور جامد كونجلي. اول حاجه ما عمرني ما مشيت نحيد البابي ونخوي لو كلاصاج ما نديرش هاد العمليه. نحاول ما امكن نحيد لو بابي اليمونتير هو الاول من الفوق ومن التحت. لانه بعض الخطرات الا بقى لاصق ليا وديكونجلا الكاطو غيعكرني. دونك نحيد. فوالا هو لو كاطو ديالنا من الفوق ومن التحت
و بيان سور غادي نكلاصيوه شويه علينا، نحاولوا ما امكن نقادوه بلا سباتيل من الفوق لانه كان اون كونتاكت مع لو بابي فيلم، وكاين هاد شويه ديال العويجاج فوق منه نقادوه با بروبليم. ومن بعد غادي ندخل هاد النوع ديال لي كاطو اللي هو تشيز كيك ما تيتغلفش فقط كيتكلاصا من الفوق، وغادي نحاولوا فقط يكون الوجه ديالو هو اللي مكلاصي بلو كلاصاج ديال الفرامبواز ولا ديال الفريز با بروبليم. قلنا بانه اللي بغى يدير السيترون راه درناه في الدرس ديال لاموس سيترون، اللي بغى يدير كريمه ديال الحامض يديرها فوق منه، واللي بغى يدير فرامبواز يديرو. هادو هما جوج ديال لي كلاصاج اللي معروف بهم. المونك حتى هو تيمكن لينا نديروه الا بغينا. ومن بعد في المرتبه اللي كتجي اقل من الفرامبواز سيترون المونك تيجي الفاني، اللي ما بغاش هاد الفواكه كلها يدير فاني، واللي ما بغاهمش هادو كلهم تيجي في المرتبه الرابعه الكراميل. والشوكولاط هو اخر حاجه ايفيتي، ما تيديروش ما تيكونش فيه لو كلاصاج ديال الشوكولا. داكور دونك فوالا ها هو لو كلاصاج ديالنا. غادي نحاولوا نغربلوه نصفيوه باردون، ناخذوا صفايه نخويوه في لو ميليو بهذا الشكل. دونك تقريبا 250 غرام تقريبا كتجينا كيشط منها شويه، كتشط منها واحد شويه جوست فوالا. من بعد ما خوينا لو كلاصاج ما نحاولش نشد لا سباتيل ونبدا نديو نجيب غيتخوى ليا كلشي، نشد لا سباتيل من الراس ونسد غير هاد الحروف هادو غير بشويه باش ما يدخلش ليا لو كلاصاج ديالي. نسد غير الحروف الجانبيه، لاحظتوا معايا كي كندير. دونك غير هاد لي بورن، ما نحاولش نجر الكلاصاج كله لانه باقي خفيف غيتخوى ليا. فوالا انا كلاصيت لو كاطو ديالي. دونك لاحظتوا الا قبضتوا لا سباتيل من الفوق وبقيتو كتمشيو تجيو كلشي غيتخوى لينا في الجوانب. دونك فقط من الفوق غنخليوه البروده اللي عندي في لو كاطو غطلع ليا لو كلاصاج وغيبرد ليا لو كلاصاج ديالي، ومن بعد نديموليوه. دونك غادي نشارجيو لو شاليمو ديالنا، غنشارجيوه بالغاز ومن بعد نشعلو على لو كاطو ديالنا. اوكي دونك هنا غادي خصني نحيد لو كاطو ديالي ونحاول نشعل عليه على لو كاطو ديالي من الجناب، وهو يكون جامد ما نتسناش يديكونجلا بوحدو. انا اللي تيخصني نديكونجليه بان شاليمو بهذا الشكل هذا، نبقى ندور عليه من الجوانب باش ما يذوبش ليا. بغيتو انا غير يديكونجلا، فرق بين انني تنديكونجلي لو كاطو ديالي على تندوب الكاطو. دونك لاحظوا بشويه عليا غادي نقبط بهذا الشكل ونحاول نهبط المول. لاحظوا معايا بشويه نهبط نعاون المول ديجا راه المول راه سخن، دونك بشويه غنساعدو باش يهبط. فوالا دونك ها هو لو كاطو ديالنا ديكونجليناه تري بيان. اذا من بعد ما تنخليوه يطلق واحد شويه تيخصنا موس منشار ولا واحد ان كوطو شاف، ونحاولوا لاحظوا معايا نهبطوا على لو تشيز ديالنا من لو ميليو من الوسط بهذه الطريقه هذه. فوالا دونك تنهبطوا عليه تيتقسم على جوج ونعاودوا ثاني ندوروا ونقسموه. على دو. دونك لاحظتوا هكذا، وكل جزء نقسمو بوحدو على جوج، هكذا نقدر نحصل على 8. وكاين اللي تيدير فيه 12، كاين اللي كيدير فيه 10 الاجزاء، شحال ما بغينا تيمكن لينا اليوم نقطعو شحال ما بغينا. دونك فوالا اوكي. احنا قطعنا لو كاطو ديالنا على 8 ديال الاجزاء. فوالا لو تشيز ديالنا بسكوي تحت ولاموس فروماج ولو كلاصاج فريز من الفوق. نحاولوا نديرو ليه انتوش
كتكون بحال تيكيت ميزون على حساب لو ماغازان. الا كانت عندنا اون بولونجري تنحطو فقط لو تيكيت ميزون من الفوق، ديكوراسيون سامبل. و بيان سور هكذا تنكونو كملنا لو كاطو ديالنا تشيز كيك بالفرomاج. اذا كان فوالا ها هو لو كاطو ديالنا. كان هذا درس تاع تشيز ديال الكيك بالفرomاج. نتمنى من الله ان الدرس هذا يكون واضح مفهوم، وإلا كان اي تساؤل مرحبا بكم نجاوبوا عليه، وشكرا لكم.